ما هو يا نعمل صينية كنافة بالحلاوة دي يا بلاش محشية بالموز والكريمة الخطيرة وطعمها فوق الروعة. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هنجهز أول حاجة الشربات علشان محتاجينه بارد وتقيل. كوبايتين من السكر، عليهم كوباية ونص من المية. هديله تقليبة واشغل عليه النار. أول ما يغلي عصير نص ليمونة و15 دقيقة من بعد الغليان وهطفي عليه. هحتاج نص كيلو من الكنافة، أنا مخرجاه من الفريزر وبيبقى سهل جدا لما بتخرجيه من الفريزر إن هي تتفرك معاكي في ثواني. لو هتجيبيها فريش ممكن تضربيها في الكبه هتنعم برده بسرعه. زي ما حضراتكم شايفين بضغط عليها كده بايدي بتتفرك بسرعه جدا. ولو لقيتوا اي تكتلات كده في الكنافه ما بتتفركش شيلوها لانها مش هتشرب السمنه وهتبقى بايخه جدا كده وشكلها مش لطيف في صينيه الكنافه بتاعتكم. هنحط عليها معلقتين كبار من السكر الحبيبات عادي وكوبايه كامله من السمنه. هو نص كيلو بياخد كوبايه كامله من السمنه، اي نوع سمنه تحبوه. بس في ملحوظه صغيره هقولها لحضراتكم: في الجو البرد وانتوا بتسيحوا السمنه بتاعت الكنافه خلوها دافيه شويه، مش تسيحوها بس. احنا كنا بنسيح السمنه فقط، لا هندفيها شويه. ليه؟ اول ما هتنزلي بالسمنه على الكنافه في الجو ده هتتجمد وهتلاقيها كده في اجزاء من الكنافه شربت واجزاء لا. فلما تدفيها شويه هتشرب الكنافه كلها منها وهتبقى دافيه وانت بتفركيها وبتبسيها بيها ومش هتتجمد بسرعه. هناخد نص كميه الكنافه، والصينيه دي مقاس 30 وما دهنتهاش اي حاجه خالص لان الكنافه فيها سمنه كفايه. هنعمل لها احرف ونضغطها كويس جدا بصينيه اصغر منها او بطبق مسطح بالشكل ده، وخدي وقتك. واهم حاجه تعملي لها احرف عشان لما نصب عليها الكريمه ما تتحرقش في الفرن. هنركنها على جنب ونبدا ان احنا نجهز الكريمه اللي هتحسسكم ان انتوا بتاكلوا قشطه مش كريمه، وسهله جدا. 4 اكواب من اللبن الحليب، ويا سلام بقى لو كامل الدسم. عليهم معلقتين كبار من نشا الذره ومعلقتين كبار من الدقيق اللي في المطبخ عندنا عادي. هفكهم مع بعض على البارد وهضيف عليهم بس شويه من الفانيليا سايله او بودره وبس. هاخدهم بقى على النار، ما تشيليش ايدك من الخليط ده وهو على النار، مع التقليب المستمر لحد ما النشا والدقيق يغلي ويستوي ويتقل قوامه. وزي ما حضراتكم شايفين قوامه مظبوط جدا. على طول وهو ساخن هتنزلي بيه على الكنافه وتوزعيه، وحتى لو وصل للاحرف ما فيش مشكله، احنا كده كده عاملين للصينيه احرف. هنسيبها لحد ما تهدى قبل ما نرص عليها شرايح الموز، علشان لو رصينا الموز والكريمه سخنه الموز هيسود بسرعه. قطعته شرايح مدوره وبدات ان انا ارصه في الداير بتاع الصينيه كله، ومليتها بسم الله ما شاء الله اللهم بارك كلها بالموز. وعايزه اقول لكم طعم ميكس الموز مع الكريمه دي خطير. احنا ما حطيناش في الكريمه سكر على فكره، احنا هنكتفي بالشربات بتاع الكنافه والموز. هتطلع الصينيه معاكي مظبوطه ان شاء الله. وبقيت كميه الكنافه فردتها على الحشو بعد ما خلصت بقى رص الموز كله، فردتها على الحشوه. وطبعا هنا كانت معانا الكريمه بردت تماما في الجو ده. وبعد ما توزعيها اضغطيها ضغطه حلوه، ما تقلقيش خالص مش هتطلع ولا حاجه. لان احنا الكريمه بتاعتنا بارده، بس مش بنفس قوه الضغطه بتاعه القاعده بتاعه الصينيه. طبعا القاعده بتضغط اكتر. هندخلها فرن ساخن مسبقا على درجه حراره 200. لازم الفرن بتاعك يكون حامي قوي، وتدخليها على الشبكه. اول ما تلاقي الاحرف بتاعتها مع الملاحظه المستمره طبعا هتلاقي الاحرف بتاعتها اخدت لون ذهبي حلو، تعرفي كده ان هي لونت من تحت وبقت مظبوطه. لو ما خدتش لون من فوق بسرعه افتحي عليها الشوايه ثواني مع الملاحظه المستمره وخرجيها على طول، واسقيها بالشربات البارد التقيل وهي تكون سخنه جدا. هنسيبها لحد ما تهدى شويه، وانا بحب بصراحه اقلبها بيكون شكلها جميل شبه الكنافه الجاهزه وبجد واحلى. اي مكان بقى مش عليه عسل هزود عليه شويه من العسل عشان تبقى الكنافه كده مقرمشه وجميله. الكنافه بتاعتك تبقى مقرمشه امتى؟ لما يكون الشربات بتاعك او العسل بتاعك تقيل. هنقطعها بقى وهي دافيه او وهي بارده زي ما تحبوا، بس بصراحه وهي دافيه طعمها تحفه. واستمتعوا باحلى كنافه سكرها مظبوط جدا. قطعه واحده بس مش هتستكفوا بيها. الكريمه الخطيره بتاعتنا دي تحسي ان انت بتاكلي قشطه بجد مش كريمه بس. اعملوا الخطوات كده والتسويه المظبوطه وما تطولوش عليها في الفرن عشان الحشوه بتاعتكم ما تنشفش. هتاكلوا احلى صينيه كنافه بجد بحشوه الموز والكريمه مقرمشه جدا. وزي ما انتم شايفين الحشوه طريه وفي نفس الوقت ماسكه نفسها. وبالنسبه للدقيق والنشا الميكس اللي عملناه ده اللي هيخلي الكريمه بتاعتك لو الصينيه دي قعدت اكتر من يوم والتاني في التلاجة مش هتجمد زي ما بنعمل النشا بس. طالبه منك طلب واحد: لو عجبتك وصفتي صلي على النبي في التعليقات. واشوفكم ان شاء الله في فيديوهات تانية في حفظ الله ورعايته، وكل عام وحضراتكم بخير.